في هذا الاسبوع هذا ديروا ديال لك واش في الابهام. اليمنيه ولا في اليسريه؟ في اليسرى، في اليسرى، ديروها في اليد اليسرى. في اليسرى كنديروا بهذه الطريقه هكا، وكنجيبوا الحبه ديال التفاح، البذره ديال التفاح بهذه الطريقه، السنه كتكون هي الفوقانيه، وكنحطوها على هذا المثلث. من كنبغيو نعسو بواحد نص ساعه ديال المكانه كنديروها هكا صافي، وكنخلوها شحال ديال المده؟ صافي. راه غديرها بالليل حتى الصباح، راه الصباح غتحيدها، لا داعي باش تعاود ديرها، صافي بالليل يوميا يوميا يوميا. اوكي.